السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لما أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم الخروج إلى بدر ليقاتل المشركين، وخرج غلام اسمه عمير بن أبي وقاص عمره 16 سنة، وكان عمير يخاف ألا يقبله النبي صلى الله عليه وسلم لأنه صغير، فكان يستعد ألا يراه أحد وكان يتوارى، ولكن رآه أخوه الأكبر سعد بن أبي وقاص فقال له: ما لك يا أخي؟ لأجل شيء تتوارى؟ قال عمير: أخاف أن يردني رسول الله صلى الله عليه وسلم فإني صغير وأنا أحب الخروج، لعل الله يرزقني الشهادة. وكان كما خاف عمير، فلما نظر إليه رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى أنه صغير، والحرب ليست من شغل الأطفال والغلمان، وما يصنعون في الحرب وإنها لكبيرة على الرجال. ولكن عميرا ما أحب ينصرف ويقعد في البيت أو يلعب مع أطرابه وأصدقائه في المدينة، وإنه ليريد الشهادة في سبيل الله. ولكن عميرا لا يعصي رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يعاند، فإنه لا يريد إلا رضا الله، وهل ينال رضا الله إذا عصى رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ أبدا. كان عمر في حيرة وحزن شديد، هو لم يبلغ سن القتال، ولكنه يحن إلى الشهادة وإلى الموت في سبيل الله، ويحن إلى الجنة ويراها غير بعيدة، ولكن كيف يصل إليها وهو لم يبلغ سن القتال؟ كل ذلك ثقل على عمير، وكان قلبه صغيرا فبكى. ولما بكى عمير رق له قلب رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم رقيقا رفيقا فأجازه. لا تسأل عن فرح عمر وسرور لما أجازه النبي صلى الله عليه وسلم، فكأنما نال تذكرة الجنة. وخرج عمير مع أخيه ومع المسلمين، وكلهم كبار وأقوياء، وكان كما أراد، فقد قتل شهيدا في الغزوة، وسبق كثيرا من الشبان والشيوخ، وما علينا إلا البلاغ المبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.